السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أخواتي الكريمات. نرحب بجميع اللي راهم يشاهدوا في قناتي ويتلحقهم حتى لدارهم، منورين القناة. ونرحب خاصة بالمتتبعات الجديدات، يعني إن شاء الله تعجبكم قناتي ويعجبكم المحتوى وتديوا منها كل ما هو مفيد. على بالي العيد الأضحى مش تاع يعني حلويات، لكن نخدموا نوع ولا زوج باش نستقبلوا به ضيافنا ونزينوا به طاولة نتاع العيد. جبت لكم الكروكي البنات، أسهل حلوة هي الكروكي، بصح كاين بزاف قالوا لي ما يصلحلناش ويجينا معجن ويجي ثقيل. كل اخت حابة تتعلم يعني وماشي تتعلم، تحسن من طريقه الكروكي تاعها، تدخل هنا وتشوف الوصفة هذه راح تنجح معاك 100%. الكمية اللي درت 6 بيضات البنات بحرارة المطبخ. ديروا لها كاس ونص نتاع سكر عادي، الكاس تاع 220 ملي راكم تعرفوه. ديروا مغرفه تاع la vanille، مغرفه نتاع zeste نتاع الليمون، راح يمد لها يعني طعم مليح وريحه. رشه الملح ما تنساوهاش. واكيد رايحين نديرو بعد من نذوبوا السكر مليح مع البيض حتى يبيض اللون كما راكم تشوفوا الفيديو راه يشرح نفسه، برك نزيد نعلق انا. ندير كاس ونص تاع زيت كما راكم شفتوا، يعني درتها على مراحل، ما ديروهاش ضربه واحدة. درت نص كاس تاع نشا مايزينا. ديروا زوج اكياس تاع خميره الحلوى اللي يعني ما يعادل 20 غرام تاع خميره الحلويات. نخلط مليح. هنا درت قلت لكم نص كاس برك تاع مايزينا، ومن بعد راح دوكا نشف بالفرينه. اكيد لازم نغربلوها باش تجيكم الحلوة تاعكم خفيفة وهشيشه. لازم لكم هذا الخطوات هذه وهذا التدابير اللي هي عبارة عن يعني العادات الجيدة في الحلويات ولا في الطبخ. لازم نغربلو الفرينة هكذا، نخلط مليح، ندخل الدفعة الاولى تاع الفرينة. عمركم اللي كان ديروا الفرينة يعني دفعه واحدة، لازم نديروا بشوي ونخلطوا بشوي ونخلطوا من الاسفل الى الاعلى كما راكم تشوفوا. ومن بعد اللي تحب تدخل يدها تدخل يدها، يعني انا ما حبيتش يعني نتلاح بيدي يعني اطلاقا حتى الاخير، وما استعملتش يدي حتى عرفت باش نعرف برك القوام. هزيت الطرف تاع العجينة وشفتها، فهمتوا؟ تحبوا ما تلوحوش يديكم خلاص ما تلوحوش، بصح نوصيكم ديروا خاصة المبتدئات ديروا الفرينة بشوي. اللي وصلت حتى لهنا ما دارتش البصمة تاعها، حطي لي البصمة تاعك، حطي لي تعليق محفز، حطي لي يعني محفز ويعني مفيد للقناة ان شاء الله، هكذا باش نتوما تستفادوا مني وانا نستفاد منكم. اكيد نخلط مليح ونحطها تستراح. شوفوا البنات خليوها جارية، العجينة تاع الكروكي تكون جارية ما تكونش ناشفة. من بعد كي تحطوها يعني حوالي 5 دقائق ولا ما بين تروحوا توجدوا les plats ولا les plateaux اللي راح نطيبوا فيهم، تشعلوا ال four تاعكم على 180 درجه مئوية. راح تنشف معكم هذيك المدة اللي توجدوا فيها نتوما الصينيات تاعكم ولا البلاطوات تاعكم. شوفوا راهي هنا قلت لكم راهي مازالت جارية، بصح راح نخليها ما هذيك ال5 دقائق اللي نخليها راح تنشف. ودوك تشوفوا القوام. شفتوا البنات هنا راح نهبط لها شوية هذيك، ماشي راني نعجن بزاف والله. هنا هبطت لها الخميره لانها تفاعلت، ومن بعد راح نستعملها ندير les boudins هكذا 3 ولا 4 على حساب البلاطو تاعكم. هكذا عينك هي ميزانك. اللي تحب تخشن الكروكي تاعها دير les boudins خشان، واللي تحبوا تكونوا في يعني يكون في المعقول برك دير. كاين اللي يحبوه يجي عالي بزاف ويبقى هنايا كيما نقولوا حرية شخصية وكل وحده وال goût تاعها. انا نشتيه يكون نص نص، ما هو خشين بزاف ما هو ثاني مبلاطي بزاف، يكون يعني يعمر العين برك. هكذا تقرصوا مليح بالاطراف تاع الاصابع تاعكم، هكذا تعدلوا مليح باش يجيكم يعني نفس الابعاد في جميع ال boudin كامل، يعني من الاول للاخر يكون نفس المستوى يعني نفس الابعاد باش تجيكم الحبات يعني كيف كيف، خاطر ماهيش بالطابع ولا راح نقطعوها برك بيدينا بالموس ولا بهذاك اللي نقطعوا بها الكروكي. دوك تشوفوها في الاخير، تبعوا برك البنات حتى الاخر راح تشوفوا يعني الطريقة اللي نقطع بها الكروكي. راهو من الالف الى الياء، يعني الاخت اللي مازالت مبتدئة حابة تتعلم راهو هنا الفيديو هذا يشرح من الاول للاخر. هنا جبت بعد ما عدلت les boudins تاوعي، تحبوا تستعملوا ال coupe-pâte باش تسقموا يعني الاطراف normal. هنا درت حبه بيض كاملة،. درت فيها ملعقة نتاع قهوة سريعة الذوبان، ولا تحبوا ديروا الكاكاو ثاني راح يفي بالغرض. وتخلطوا تذوبوها، تزيدوا لها شوية قهوة سائله باش يذوب لكم القهوة تاع سريعة الذوبان. في البيض ما تذوبش مليح، لازم نزيدوا لها شوية ماء ولا نزيدوا لها شوية قهوة ثاني طايبه. هكذا ندير ندهن مليح كامل، ومن بعد نجيب هكذا فرشيطه وندير هاد الخطوط هذه باش يجيني يعني باهي، يجي شكل تاعو يعني ولا اروع. دوك تشوفوا في النهاية. هنا تحبوا تخليوه كيما هكذا عادي راح يجيكم هايل. تحبوا ديروا، انا درت هنا كاوكاو مرحي يعني متوسط، يعني محمص ومقلي وكيما نقولوا ورحيته في المتوسط. ديروا ولا ديروا هذوك ال vermicelle، الحلوة تاع الملونة هذيك تاع ال vermicelle. تحبوا ديروا جلجلانيه، ديروا noix de coco، هنا تبقى لكم الحرية يعني اختيارية. تحبوا ديروا سكر ثاني الاحرش عادي تاع الحبيبات. شوفوا هنا بعد ما نقطعوها البنات، شوفوا الله يبارك رائع، هشيش ويعني مفخفخ، يسخف يسخف بنين. راح تستعملوه ان شاء الله في العيد، تفرحوا به ولا تهديوه لحبابكم يعني عادي. شوفوا واش يجي باهي الله يبارك روعه، كما نقولوا بكل مصداقية جا هايل. ان شاء الله تجربوه. عيدكم مبارك وسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.